السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني. نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير كما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا البنات. نتمنى يعجبكم ونتمنى يكون خفيف على ظريفكم، ظريف على قلوبكم، وما تنساوش واحد ال like البنات وال partage الفيديو باش يطلع. المهم الغزالات، نبداو هنا بسم الله على بركة الله، نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. المهم الغزالات، كما شفتوا شاركت معكم ان شاء الله واحد الطويجين البنات اللي صراحة زويون بالدجاج ان شاء الله والبطاطا والسفرجل، صراحة كيجي بنين. وبديت هنا معكم البنات من العجينة، كما شفتوا سبقت العجينة باش تخمر ليا، راكم عارفين شوية الجو بارد. صافي سبقت العجينة درتها تخمر صافي، دزت الماعن هنايا فاش فطرنا هو الاول، غسلتهم، جمعت الكوزينة صافي. عاد دزنا باش نصبنا الطاجين كما شفتوا. المهم الغزالات، ما تنساوش عافاكم ال like. اختي كتفرجي اختي، ما تكونيش مسميمه وما تكونيش معكيزه وما تكونيش، ديري اختي ديري، كتفرجي شاده التليفون في يدك، ديري واحد ال like من يديك، ما تخسري حتى شي حاجة من جيبك، ما تخلصي فلوس، ما ديري حتى شي حاجة. ايوا اختي، المهم صراحة كنشكر الناس اللي كيتبعوني، سواء الناس خارج المغرب ولا داخل المغرب، ولا كنشوف الناس صراحة متبعيني. المهم الغزالات، كما شفتوا عندي تما الدجاجة البنات غسلته مزيان. صافي، وانا جمعت هنا كانت هاد البوطه صراحة ما عرفتش كيف يفيض عليها الحليب، تفيض عليها اما البلبوله اما المهم بحال هكا، يعني ضروري شي حاجة تفيض فوق البوطه. ايوا صافي دزت غسلتهم ونحبس صراحة نطيب فوق منها هكاك. غسلتها هي الاولى مسحتها، وعاد باش ان شاء الله ندوزو نديرو الغدا ان شاء الله الغزالات. خالتي هي اللي صراحة اللي دارت الغدا، انا عجنت وهي دارت الغدا. المهم هي دابا هي كتنصب كتدير الشرموله للدجاج. كما شفتوا دارت ليه الشرموله، دارت ليه الخرقوم، سكينجبير، البزار، القزبر يابس، المهم الثومه، القزبر هكا خضر ومعدنوس صافي. وكتخلطوه وكتخلوه شوية على ما كتقشروا الخضيره ديالكم صافي، وكتنصبوا الطويجين ديالكم، كيجي صراحة بنين البنات، خصوصا درتو في الطاجين كيجي صراحة زوين. هاد السفرجل هذا البنات كان عندنا في ال congélateur، جبدناه، جبداتو خالتي غسلاتو، درت ليه شوية الماء صافي والسكر والقرفه وخلاتو كيتعسل، صراحة جا زويون صافي. ودرنا بطاطا وخيزو خيزو درناه في القاع ديال الطاجين مع البصله، والبطاطا درناها غير من الفوق هكا صافي. دابا نسدو على الطاجين ديالنا يطيب على خاطر، وكتنقصوا ليها البنات باش ما يتحرق ليكم ما حتى شي حاجة صافي. هنا نصبنا الطاجين خليناه كيطيب، وقرصت الخبز البنات صافي. الخبز ما صافي يعني ما جا فين يطيب الطاجين حتى كان الخبز خمر وطاب. ايوا صافي هذا هو الطويجين ديالنا البنات. كما شفتوا من بعد ما طاب صافي، درنا داك السفرجل هكا، داك العسيله هذاك فاش تعسل هو اللي فاش درنا ليه هذا، كوبينا فوق منه غير شوية ماشي بزاف. ايوا صافي هذا اللي كان البنات. المهم من بعد ما تغدينا وسالينا، بناتي قال لك بغاو الحرشه صافي، درت لهم انا واحد الحريشه صافي، حطيت لهم الزيت، فرماج صافي، شربوا اتاي. ايوا صافي داروا منهم حيت البنات تغداو مزيان. يعني انا العشاء صراحة ما عندي فيه غرض، يعني ندير لهم شنو ما كان الصراحة، ندير لهم حرشه ولا يعني شنو ما كان صافي، كياكلوا كيديروا كاسكروت منه عشا منه كلشي ويمشيو ينعسوا. كاع الا تعطلوا 9 يكونوا فراشهم، 9 يكونوا نعسوا ماشي عاد فراشهم. ايوا هذا اللي كان الغزالات.